ازيكم عاملين ايه؟ الفيديو ده فيديو سريع كده بس يعني في ناس لسه متعرفش، بس انا متأكد ان اغلب الناس عرفت ان اي بي ام نزلت فيرجن جديدة من الكيورادار كوميونتي اديشن 7.3.3. الحلو قوي في الفيرجن الجديدة دي ان هم عاملين او في اي جاهزة تنزل على طول، مش عايز وانت تعمل انستليشن، لا هم مريحين دماغهم كل حاجة. انت الويب سايت بتاعها developer.ipm.com QRadar /CE. طبعا بتحتاج ان انت تبقى عندك الاكونت بتاع اي بي ام، زي ما احنا اتفقنا ان انت اي حاجه انت محتاجها، انت محتاج اي حاجه محتاجها من اي بي ام محتاج يبقى عندك اكونت. طبعا انا عندي اكونت، هعمل لوجن. مجرد ما بتعمل لوجن بيجيب لك البيج دي، بتقدر تعمل داونلود للاو في اي. الاو في اي هي عباره عن سيستم سينتوس برضو. بس هم عاملين كاستمايزيشن لكل حاجه فيها علشان الكيو دار، بحيث ان هم يريحوا الناس اللي عايزه تعمل تيست لاب للكيلو دار من وجع دماغ. السيستم فيه إيه زياده، فيه ايه ناقص، محتاج انزل ايه تاني، ايه الحاجات دي كلها هم مظبطين كل ده. وبتعمل ستيبس بسيطه جوه الاو في اي عشان تعمل انستليشن لل للكيورادار بتاعك، والموضوع سو سيمبل سو ايزي. فيعني اللي مجربهاش لازم يجربها لان هي فرق كبير قوي. وفي نفس الوقت هم عاملين مينيمم ريسورسز اللي انت محتاجها عشان تشغل الكيورادار بيزك من غير ابس هنتكلم عليها دلوقتي. انت كل انت محتاج ان انت تعمل داونلود، خلاص انت كده خلاص بقى عندك الاو في اي بتاعت الكيورادار. بس لو انت لسه اول مره تعمل ريكوست للكيورادار كوميونتي اديشن بالاكونت بتاعك، فالموضوع ممكن ياخد له اسبوع، 10 ايام، اسبوعين، لحد ما تاخد اكسس على الكيورادار، لان هو بيبقى ريكوست، بتعمل سبميت للريكوست وبياخد شويه وقت. بعد ما عملنا داونلود للاو في اي بتاعت الكيورادار، هنعمل امبورت ليها على الفي ام وير او الاي سي اكس اي عندنا. انا عملت امبورت على في ام وير وبضيف شويه سيتنج يعني. ما تحاولش تكستمايز في الهارد، ممكن تزود الرامات، تزود الميموري براحتك. تشوف انت عندك رامات قد ايه عايز تزودها، عايز تديها 24 جيجا، عايز تديها 64، وات ايفر الرقم اللي عايز تديها له رامات. البروسيسور نفس الكلام، شوف انت عايز تزود قد ايه البروسيسور. النتورك يفضل تسيبها زي ما هي بريدج، وتبقى مظبط النتورك عندك عشان خاطر تشتغل كويس. بريدج دي هتاخد يعني اي بي من الراوتر بتاعك، اما كأنها دوبليكيت من الفيزيكال بتاعك. uh, just powering on الماشين. اول حاجة هيطلب منك ان انت تدخل باسورد جديد للروت. احنا بكل بساطة هنكتب روت، يقولك عايز الباسورد الجديد. ريتايب. كده انت عملت الباسورد بتاع الروت الجديد. جميل جميل. نعمل ريبوت للأو اس. بعد ما عملنا ريبوت نعمل لوجن تاني. جميل. بكل بساطة هنروح على OPT IBM كلاود. هنلاقي عندنا هنا سكريبت، باش سكريبت كيورادار. هتقول له انتر. هنا هتلاقي عندك اللايسنس بتاعت الاند يوزر اجريمنت. بس accept license. accept license control control Q control. بعد كده الاتنين دوت. بس هنا هنلاقي مع بعض بعد انت ما عملت accept لللايسنس اجريمنت، الانستليشن بتاع الكيورادار شغال. انت كل يعني باختصار زي ما قلنا انت هتاكسبت لايسنس كنترول
سيمي كولون، هتلاقي عندك يعني بعد كده تدوس كيو وانتر، هتبدأ الدنيا تشتغل معاك. شكرا، واتمنى